السلام عليكم. غادي نحاول نشوفوا واحد الفيشي كومون جيري لو ستوك. اذا هنا درت مثلا بحال هنا يكون عندنا ديستينياسيون، مثلا ناخذ سيمون، نقولوا لنا بان ستوك انيسيال هو 200، مثلا عندنا 200 طن. كنشوفوا مثلا لا دات يمكننا ناخذ دو لونطري، عندنا مثلا كمية دخلات، عندنا دخلنا 100، من بعد بعنا بار اكزومبل 250 ولا بعنا 100. دونك لو ستوك دائما كبر من المينيموم اللي عاطينا اللي هو 100، يعني ما كاين حتى سينيال. نشوفو بار اكزومبل النهار الثالث 3 هنا بار اكزومبل دخلنا 100 وبعنا 250. اذا هنا الا لاحظنا عطانا فيغ كوموند لان ستوك فينال ولا عندي 50 قل من المينيموم. او ميم طون كيحسب لينا لو بري اللي دخلنا بالنسبه للنهار وكذلك لو بري توتال. اذا غنشوفوا كيفاش غنصاوبوا بحال هذا النوع ديال لي فيشي. إذا نبداو بار اكزومبل فيش جيري لو ستوك. إذا il faut fusionner les cellules. Fiche stock نجيو pour la l'entête. هنايا عندنا لا ريفيرونس، عندنا ديسينياسيون، ناخدو ريفيرونس، ناخدو ديسينياسيون، خليو هاد الخانات ممكن نكبروهم شويه. هنا بار اكزومبل يكون عندي ريفيرونس A22، يكون عندي هنايا السميه ديالو بار اكزومبل حنا ناخدو مثال هذا سيمون. عندي ستوك انيسيال اللي عطاوني باش بديت، عندي لو بري يونيتير، الثمن ديال وحده فيهم بري يونيتير. إذا ناخدو بار اكزومبل هنا ناخدو بأن ستوك انيسيال يمكننا ناخدو 200 طن بار اكزومبل 200 طن، وعندنا البري يونيتير مثلا ناخدو 75 درهم بالنسبة لكل وحدة. هادو فقط أمثلة. نديرو لي بوردور. On peut modifier police ici, police par exemple. Narto trame de fond, et après je fais reproduire la mise en forme pour les autres. C'est bon. يلا دابا غادي ندوزو للفيش ديالنا. إذا الفيش ديالنا كيف شفنا في البداية فهو عندنا لا دات، لا كونتيتي اونتري، كونتيتي سورتي، ستوك فينال، مينيموم اي سينيال. إذا نحاول نديرو ليهم نيت كوبي باش ما نضيعوش الوقت. كونترول سي اي كونترول بي. سي بون. إذا حنا شنو بغينا باغ اكزومبل نديرو هنايا واحد 3 كازيو بيان 6، نديرو اللي عجبنا. المهم الأساسي هو نعرفو لي فورميل كيفاش ندخلوهم. إذا باغ اكزومبل إلا حنا بغينا مثلا لا دات هنايا 02 ولا 01
هنا دخلنا مثلا واحد لا كونتيتي. هنا عندنا الانيسيال هي هذه، انيسيال هي 200 باغ اكزومبل. حنا بغينا باغ اكزومبل النهار الاول كانت عندنا 200 في ستوك، وزدنا واحد لا كونتيتي اونطري دخلت عندنا واحد 100. دخلت عندنا 100. من بعد في هذاك النهار خرجت عندنا واحد الكميه اخرى. باغ اكزومبل الا خرجت عندي واحد الكميه اخرى، مثلا خرجنا 150، خرجنا 150 بغيناه يعطينا لو ستوك فينال اللي باقي عندنا. اذا لو ستوك فينال هو داكشي اللي كان عندي بليس لونطري، ونحيدو منه داكشي اللي خرج. اذا باش نديرو واحد لا فورمول اللي كتحسب لنا اوتوماتيك، فيه ايكال يمكننا نديرو قوس هاد لا سيلول اللي هي ستوك انيسيال موان او بليس لا سيلول اللي فيها كونتيتي اونطري، سدو قوس ديالنا لو تو موان هاد لا سيلول اللي فيها لا كونتيتي سورتي، ونديرو فاليدي. دونك هو راه كيحسب لينا دابا لو ستوك فينال. كانت عندنا 200 زدنا ليها 100 هي 300، حيدنا منها 150 غتبقى لنا 150. اذا اللي غادي نحاولوا نديرو هو نجيريو حتى هاد الستوك. مثلا ملي يكون عندي واحد المينيموم، قالوا لي بانه الا نزل عندي المينيموم على 100 يمكن ليه ديكلاري ليا بان راه كاين عندي مثلا فيغ اون كوموند باغ اكزومبل. ناخذ مثلا المينيموم يكون عندي 100. المينيموم كاين عندي 100. اذا في هذه الحاله ما غادي يعطيني والو، ولكن باغ اكزومبل الا درنا هنا 200 خرجت عندي 250 خص يعطيني فيغ اون كوموند. خرجت عندي 250 خرجت لي هنا 50 صغر من 100 خص يدير لي هنا فيغ اون كوموند. اذا كيفاش غادي نديرو هذه العمليه؟ اذا غادي نخدمو بلا فونكسيون سي. لا فونكسيون سي، je clique sur fx, insérer une fonction, je choisis la fonction si, ok. Donc je vais dire faire la fonction si, on a le test logique ديما عندنا الشرط si la valeur vraie, si la valeur faux. إلا تحقق لنا الشرط غنديرو لي كونديسيون هنا، إلا ما تحققش غنديروهم في الجهة الثالثة. إذا pour le test logique شنو عندنا؟ عندنا خص يكون عندي ستوك فينال. إلا كان عندي ستوك فينال inférieur au minimum، inférieur au minimum يعني لا سيلول اللي فيها ستوك فينال inférieur au سيلول اللي فيها minimum. إذا في هذه الحالة شنو غنديرو؟ ضروري ندخلو لا فونكسيون، ندخلو الكونديسيون ديالنا. حنا بغيناه إلا كان عندنا ستوك فينال صغر من المينيموم يعطينا فيغ اون كوموند. إذا غادي نعطوه مثلا نكتب لينا faire une commande. سي بون. سينو ما كانش عندنا ستوك، كان عندنا سوبيريور 100. اذا هنا ما عندناش مشكل. اذا غنخليوه فيد، اذا ما يكتب لنا والو. دونك اوكي سي بون. اذا هنا عطانا فيغ اون كوموند. باغ اكزومبل الا كانت لا كونتيتي اللي خرجنا باغ اكزومبل هي 100، هنا غيكون عندي لو ستوك فينال كبر، وبالتالي ما عطانيش هنايا من سينيال. ميم شوز بوغ لا مثلا النهار الثاني ما غاديش نجريو على ستوك في انيسيال، غنجريو على ستوك اللي بقى عندنا في النهار الاول. اذا غنديرو 2. اذا بوغ لو النهار الثاني عندنا هنايا ستوك فينال هو اللي بقى عندنا، هذا هو لو ستوك فينال. اذا غادي نجيو ناخذو مثلا كانت عندي واحد لا كونتيتي دخلات 200 وخرجنا واحد لا كونتيتي 100. اذا بقى لي هنا ستوك فينال. ستوك فينال اش غندير؟ ايكال
اذا اشنا هي الكونتيتي اللي بقات عندي هي الستوك فينال اللي بقى عندي في النهار اللي قبل. اذا هكا ناخذ لا سيلول ديالي الاولى، اذا نديرو هنا بارونتيز. اذا لا سيلول الاولى بلس، اذا هاد لا سيلول بلس لا كونتيتي اونطري في النهار الاخر. لا كونتيتي اونطري نسد القوس ديالي وندير موان لا كونتيتي سورتي، موان لا كونتيتي سورتي فاليدي. اذا ميم شوز خصو يعطيني هنايا. اذا كان عندي باغ اكزومبل المينيموم دائما هو 100، يمكننا نديرو المينيموم بالنسبه لهم كاملين. طلبوا مني مثلا المينيموم هو 100، اذا غادي نجري على حساب 100. هنا لا فونكسيون سي راه غتبقى نفسها، هي كنا غنديرو E12 inférieur à F12، دابا غنديرو E13 inférieur à F13. اذا غنديرو لا recopie لا mise en forme. هنا recopie هاد الاخرين عطاني فيهم فير كوموند حيت هنا باقي 0 0 0 0 inférieur à 100. سي بون. اذا غادي ناخدو الان كنا ندخلو لي دوني هنايا، ناخدو 3 2 3 2 اذا باغ اكزومبل ما دخلنا والو سون كونتيتي. النهار الاخر لا سورتي كانت عندي 100، ستوك فينال غادي يكون بميم شوز. اذا غنديرو ليه روكوبي. اذا ستوك فينال عطاني 200 200 200. اذا ما عنديش فيغ كوموند. نشوفو باغ اكزومبل النهار الاخر الرابع الى غيرنا كاتر دو، جينا باغ اكزومبل لونطري مازال ما دخلنا والو، ولا نديرو باغ اكزومبل 100 ولكن خرجنا باغ اكزومبل شي حاجه اللي هي كثيره، ناخذ باغ اكزومبل 250 250. اذا اوتوماتيكمون كيعطيني فيغ اون كوموند. اذا يمكننا دابا هاد فيغ اون كوموند نديروها بشي طريقه. نكملو باغ اكزومبل هادي نديرو 5، نديرو لي روكوبي باش نديرو النهار الاخر 5. ناخذو باغ اكزومبل خدينا دخلنا 100، ملي قالوا لي فيغ اون كوموند يعني عندي هنايا المونك عندي 50. اذا غنزيد ليها باغ اكزومبل 150 ولا عندي كميه اللي هي اكبر، مبقاش عندي فيغ اون كوموند لان ستوك فينال ولا عندي كبير. يمكننا نكونو خرجنا باغ اكزومبل هي 20 باغ اكزومبل، مبقاتش عندي فيغ كوموند. كانت عندي فيغ كوموند هنا لانه ولا عندي ستوك فينال انفيريور. تيبقى عندي اوتوماتيزي. باغ اكزومبل الا غيرنا هنا لونطري درنا 200 كاين عندي فيها باغ اكزومبل 0 ما دخلنا والو، بقى عندي فيها كوموند بالنسبه لهم كاملين. اذا نحاولوا نديروا لا ميزون فورم. نديروا لا ميزون فورم بالنسبه لهادو. اذا فيغ من كوموند يكون كتغير في لا ميزون فورم كونديسيونيل. اذا ناخذ باغ اكزومبل بالنسبه للاولى فيغ اون كوموند. اذا لي رègles de mise en surveillance du cellule texte qui contient غادي نجيو نعطيوه. إلا كان mettre en forme les cellules contenant le texte ونكتبوه ليه faire une commande. faire une commande. إذا غنديرو مثلا une mise en forme format personnalisé. غناخدو يكون عندي police gras، يكون عندي le remplissage ناخدوه avec motif et texture. ناخدو par exemple couleur 1 le couleur 2 en rouge et couleur 1 oui rouge dégradé. ناخدو par exemple couleur 1 نديرو شي كولور اللي يكون قريب ليه. سي بون نديرو اوكي. نديرو اوكي.
إذا كتولي عندي لا سولي افيك هاد الميزون فورم. ديرو اوكي. إذا هنا ما عطاتني والو لأن ما كاينش عندي المونك. نجيو باغ اكزومبل هنايا خرجوا واحد لا كونتيتي اللي كبيره باش يصغر عندنا ستوك. اذا عندنا 100. اذا ناخذ باغ اكزومبل خرجنا 200. خرجنا باغ اكزومبل 250. اذا خرجنا 250 دونك عطاني faire une commande. اذا هنا غنديرو ميم شوز reproduire la mise en forme. Il faut sélectionner la celui concernant. إذا reproduire la mise en forme ونديرو l'application بالنسبة للآخرين بلا ما نعاودوهم. نديرو ميم شوز بالنسبة للآخرين. إذا كتعطيني دونك la mise en forme. إذا هنا إلا جينا غيرنا لو ستوك درنا 100 سي بون. ما كايناش فيها كوموند ولات عندي فيها كوموند توصل هنا اللي فيه ستوك فينال. ستوك فينال ايكال زيرو. بحال هنا عطاني موان 150. هذه ايرور. اذا نحاولوا نخدموا عليهم. الا كان عندي سيبيريور ا زيرو ولا سيبيريور ا 100 يكتبهم لي هاد لي ستوك. الا كانوا سيبيريور ا 100 يكتبهم لي مثلا بواحد اللون اخضر. كان انفيريور ا زيرو يكتبهم لي بالاحمر. إذا في هذه الحالة سيبيريور 100. إذا غناخدو ميزون فورم كونديسيونيل. ريغل دو سيزي غناخدو ريغل دو سيزي ناخدو باغ اكزومبل. إذا لا ريغل دو ميزون سيرفيونس غادي ناخدو سي لا سوليل est supérieur ou égal à 100. إذا هنا remplissage ناخدوه format personnalisé. On fait un remplissage avec le vert. Donc c'est autorisé avec le vert. Sinon نديرو لا اوكي ونعاودو نديرو لا كونديسيون اخرى ديال انفيريور. الا كان انفيريور ا 0 هذه c'est une erreur. إذا il faut faire un texte. Par exemple, un format personnalisé, en rouge. Mais c'est une erreur avec un bordure avec un police gras. Et bien, ok, c'est bon. Donc, je n'ai pas donc les qui sont autorisés. واحد la quantité positive راه عطاهم ليا هادو اللي entre 0 et 100 اللي فيهم الكوموند خلاهم ليا بالابيض. وهادو اللي فايتين يعني ما عنديش مونك خلاهم ليا بالخضر. وهادو اللي انفيريور يعني ايرور ما يمكنش لي انا يكون عندي ستوك نيجاتيف. اذا كيبينهم ليا بان راه كاين عندي ايرور هنا ما كملتش خصني ما درتش لي كوموند ديالي. دونك نشوفوا الان الى غيرنا لي دوني. اذا هنا 100 اوتوريزي. جينا هنا درنا واحد لونطري de 100 سي بون. اذا في هذه الحاله تو اوتوريزي. لا بقى عندي هنايا هذا النهار هذا كان عندي انفيريور راه عطاني فيغ اون كوموند. درنا لا كوموند دخلنا واحد 100. اذا بقى الطابلو ديالنا ما فيهش ايرور. اذا كيف كنلاحظوا تيكون اوتوماتيزي. اذا هنايا غادي نحاولوا نديروا لو بري pour chaque jour. إذا ناخذ لو بري نديرو لي بوردور. ثم هنايا كذلك يمكننا نديرو لو بري توتال. نديرو لي بوردور. كاين عندي هنا بري توتال ناخدو افيك ان كولور روج. اذا تشوفوا بور لو بري هنايا بور شاك جور عندنا لا كونتيتي سورتي هي لا كونتيتي اللي كنبيعو. والبري يونيتير هنا هو
هو 75. إذا شنو غنديرو باش نحسبو لو بري؟ إذا هي لا كونتيتي ملتيبليي بار بري يونيتير. إذا غنديرو لا سولين ديالنا إيكال le stock, la quantité sortie, il y a D12 multiplié par le prix unitaire enregistré. Donc عطاني le prix ديال هذاك النهار شحال بعنا فيه. إذا خرجت عندي لا كونتيتي، ها هو le prix ديالها. غيرنا لا كونتيتي par exemple 150، اوتوماتيكمون كيتغير عندي لو بري، كيتغير عندي الطابلو كامل. سي بون. اذا باش نديرو ليها روكوبي هنايا عندي هاد لا سيلول خصها تبقى فيكس اللي هي لا سيلول دي سي 8. الا لاحظنا هنا سي 8 الا درنا روكوبي غتنزل سي 9 سي 10، ولا نزلت لي سي 9 سي 10 غتعطيني ايرور. كيف كنلاحظوا الا درنا لها هكذا غتعطيني ايرور. علاش؟ لان هنا حركنا مابقاش عندي سي 8 ولا سي 9 سي 10. اذا هنا خصنا نديرو لا فالور، إذا خصنا نفيكسيو سي 8 باش إلا درنا لها غوكوبي ما كتكوباش، ما كدوش ليا سي 9. إذا غنكليكي عليها ونكتب دولار ولا ندير F4 اوتوماتيكمون كتعطيني دولار. إذا كتولي اون ادريس ابسولو، يعني ميمكنش ليا ملي كندير لها غوكوبي كتبقى سي 8 فيكس. إذا ندير لها فاليدي ونديرو الآن غوكوبي، كتعطيني مباشرة لو ريزلتا ديالي كلهم فيهم سي 8. كيف كنلاحظوا كلهم فيهم سي 8 فيكس. بقى لينا دابا لو بري توتال. لو بري توتال غادي ناخدو لا فونكسيون سوم ديال هادشي اللي كاين عندي هنا الفوق. اذا جو في فونكسيون نختار لا فونكسيون سوم. اوكي. اذا ثم نحدد ليه لو شون اللي بغينا نديرو ليه لا سوم. اذا من سي 12 2 بوين حتى سي 16. كنا نكبرو الطابلو. هنا خدينا هي مثال اللي فيه 6 ولا 5 ديال لي سيلول نديرو من بعد. اوكي. اذا عطاني لو توتال هنا. ميم شوز بور لا كونتيتي سورتي، ميم شوز بور لو ستوك. اذا غندير لها روكوبيي سي بون. إذا الستوك هنا لا سو، هنا ما نديروش. إذا لا سوم بالنسبة لهادو بجوج اللي هي كونتيتي اونتري كونتيتي سورتي، ها هو البري. بالنسبة للستوك فينال شنو غادي يكون فيه؟ فهو ستوك انيسيال بليس لا كونتيتي اونتري اللي دخلت عندي في الشهر كاملو ولا في هاد ال5 أيام، وموان لا كونتيتي سورتي في هاد ال5 أيام. جي في la même chose, la fonction égale, ou bien j'insère une formule directement, égale la cellule qui fait un stock initial, je fais le parenthèse, la cellule qui fait le stock initial, plus la cellule qui fait la quantité entrée, moins la cellule qui fait la quantité sortie. Donc هاد ستوك ستوك فينال خص يكون عندي هو لو ستوك فينال ديال نهار الاخر باش يكون عندي كلشي صحيح. دونك داكشي اللي كنلقاو. اذا 80 هي اللي بقات عندي في الفينال. اذا كانت عندي 200 في البدايه، اللي خرج لينا هو 500، اللي دخلنا هو 500، اللي خرجناه هو 620. اذا بقات ليا 80. إذا غادي نحاولو نحسبو هنا المينيموم. إذا بقى ليا هنا المينيموم ديما 100. هنا المينيموم اللي حسب اللي بغينا حنايا. ممكن اللي عطاونا في المينيموم ندخلوه ولي فونكسيون راه كيتبدلو اوتوماتيك. ثم هنا بقات عندنا فيغ اون كوموند. إذا غادي نحاولو نديرو ريبرودوير لا ميزون فورم ليها ولا بيان كوبيي. إذا غادي نديرو reproduire la mise en forme. On dirait là copier la fonction. On dirait là coller fonction. Donc là, attendant faire une commande par علاش لأن le stock عندنا هو stock final هو 80.
إذا نشوفوا دابا لو بري توتال. لو بري توتال اشنا هو لو بري unitaire égal. إذا كونتيتي اللي خرجات لينا بري sorti, la quantité sortie multipliée par prix unitaire, donc validé. عطاتني لا صوم. إذا لا صوم ديال هاد 5 أيام هادي، ولا لاحظنا راه هو لا صوم ديال هادو نيت هو اللي غيعطيني هنا. سي بون. إذا نتمنى يكون هاد المثال هذا يعاونكم شوية في كومون جيري لو ستوك اون جينيرال. ونتمنى ان شاء الله الا كان شي سؤال ولا شي حاجه خلوه في التعليقات لتحت. بالتوفيق ان شاء الله.